سهلة سهله. لا، موجودات موجودات، الفلوس كلها موجوده. يلا حبيبي. حمودي، شنو الوضع؟ حيدر، كملنا هذا الشارع كله، دقينا صور، خلصنا. ما عندكم نقوصات؟ لا لا، ما عندنا شغل حيدر. يلا سهل، انا هم اروح اشوف استاذ حسين. شوف لنا استاذ حسين، حاكي يعني ولد فلوس، تعبنا والله تعبنا. ان شاء الله هو ما يقصر. اي حيدر، فدوه حاكي لان تعبنا احنا. لا، سهلة سهله. هذا الشارع حاكي كله حيدر. سويناه. تعبنا والله تعبنا. بس هسه راح اشوف انه هم خذوا لكم فره، خاف نقوصات شيء. ان شاء الله. يلا. يلا. يلا حيدر. شوفوا الوضع. خذ راحتك حبيبي. سهلة سهله. لا، السلام. موجودات موجودات، الفلوس كلها موجوده. يلا حبيبي. حيدوري. استاذ حسين، شلونك؟ حبيبي، شلونك؟ شو اخبارك؟ شلون صحتك؟ امورك؟ شلون؟ جماعتك شلونهم؟ الحمد ان لله. شاء الله زينين. بخير كلش. شو اخبار الشغل؟ حيدر، ترى نعتمد عليكم انت وجماعتك، يعني اذا انتم ما تشتغلون صح، يعني انتم ايد اليسرى مثل ما يقولون. اذا انتم ما تشتغلون صح، يعني ماكو شيء. لا لا، صح، ان شاء الله ما دام معتمد علي انت، انا ما خيب ظنك ان شاء الله، وكملت لك الشارع كله وبكل ترتيب وكل نقص ما بي. ايش قد صرفت ان شاء الله؟ ان شاء الله مو هواي، بعد يمك انت ما تقصر. سهلة سهله، انا اريدها من عندك. تمام. بس تكون ما نقصر ويا الويد لنا. لا، واسف عليك، ما دام انتم تشتغلون وياي صح. الله وديك. بالي اكتب لك هذا الرقم، تمام؟ ايه. تقول لهم دزني استاذ حسين، تروح للمكتب، تمام؟ راح يصرفوا لك فلوس. ايه. okay؟ ايه. راح يصرفوا لك فلوس، وشنو تحتاج تقول لهم انا استاذ حسين دزني. صح. تمام، يلا.